التلاميذ فاش كيخرجوا من الامتحان. النوع الاول: الحمد لله خدمت كل شيء، الامتحان كان ساهل وكان في المتناول، بقى لي هذاك السؤال الاخر هو اللي جاني صعيب شي شوية ما قدنيش فيه الوقت. حتى انا صاحبي حسام ساليت كل شيء، غير داك السؤال اللي مول الورقة هو اللي جاني صعيب بزاف. بصح صعيب، حتى انا يلاه بديت فيه ديك الساعة وهي تصوني، والله لا تقلقت بزاف، كنت ناوية نجيب 20 ولكن دابا نجيب هاد 19. حتى انا كنت طامع نجيب 21، شكون ما كانش داك السؤال اللي مول الورقة هذاك هو اللي عقلنا دار لينا العقاله. ولكن ما تخافوش، ما يبقاش فيكم الحال، ان شاء الله في الامتحان الجاي نخدموا كلشي ما نخليو حتى سؤال. النوع الثاني قسمنا. هاي شوف كلميني، غنشدك غنعذبك. وشنو بغيتيني ندير لك؟ الاستاذ كان حاضيني، كي بغيتيني نوريك؟ ومالكش تكذب، ياك الاستاذ خرج بقى واقف حدا الباب وانا ساعة وانا كنعيط لك، تدي في راسك سماك ما كتسمعنيش، ما طحتش على وقتك وجالس كتكتب، وملي ما جاوبتكش ديك الساعة فهم راسك وبعد مني. واخا اجي له ولي وصافي الامتحان الجاي نوريك. هادشي لا خليتك حيت الامتحان الجاي والله لا بقات فيك. هادشي كاع ما قريناه، كاع ما قريناه، الواقع اللي اللغة انا خدمت فيها 3 الاسئلة صافي. ويلي علاش كاين شي اسئلة اللور؟ كاين اسئلة في اللور ديال الواقع. ويلي علاش ما قلبتيهاش؟ ناري ما قلبتهاش انا مكلخه. باينة غادي تجيب صيفه في هاد الامتحان. ناري ما خصنيش نبكي باش ما نخسرش الايلاينر، عاد صاوبتو بزاف. عرفتي شنو عندي؟ خصني نسخف. راسي ناري جاتني السخفه. غادي نسخف. ويلي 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 صحيبتي سخفات. اجيو البنات عاونوني نهزو فاطمة سخفات. فيقي فاطمة. ويلي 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 فاطمة سخفات. واه فاطمة ماتت البنات، فاطمة ماتت. واه. فاتحة حقا نسيت، ملي يجيو الاسعاف يهزوني الا تخسر ليا الماكياج عاودي قاديه ليا صافي. يلا انا غادا نرجع نسخف. ويلي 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 صافي فاطمة ماتت، ماتت فاطمة، وكلشي بسبب داك الاستاذ. ويلي ويلي ويلي. واه سكتي انت كتعرفي على الغوات شوهتينا. سكتي سكتي سكتي. اجي هزي معايا. ولكن اصلا كلشي بسبب داك الاستاذ، ملي بدا الامتحان وهو حاضينا ما خلاني حتى هو غير صاحبتي. تفو عليك. وي فراسكم واحد الحاجة، شتي ديك المعادلة اللي خدمنا وديك النتيجة اللي خرجت لنا وقال لنا استاذ وكامله عندنا خاطئه. شنو؟ ويلي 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 كحالتها هذيك هي اللي كنت طامعه عندي صحيحه. صافي انا دابا غادي نسخفت انا. شنو زعما سخفتو كاملين خليتوني انا بوحدي؟ حتى انا والله تنسخفها. وي احمد انت ضارب لي على بنادم تيسخف. وياها صاحبي شفتهم انا كنصورهم وبنادم حمق والله تحمق. اجي بعدا علاش ما قلتيش لمول الساندويتش يقوي لينا البصله هنا؟ قلت لك قول له يقوي البصله والحار. وي قلتها ليه، قال لي البصله غالية دابا راه عليها دار لينا مطيشه زايدة. صافي ماشي مشكل، حتى هذا زوين. قول لي بعدا شنو درتي انت في الامتحان؟ لا لا ما تخافش، كتبت داكشي اللي عارف، كتبت سميتي وخرجت فحالي. ويلي ما تقولهاش، وحتى انا درت فحالك. عندك غيشوفوا وراقنا فحال فحال يصحاب ليهم عاد ناقلنا ويحطوا لنا بجوج صفر. ومالك مكلخ، احنا اصلا غنجيبو صفر لحقاش ما كتبنا والو. نسيت، عندك الحق. نمشيو ناكلو مسمن عند خالتي حليمة في المحلابه. صافي يلا، اصلا هاد الساندويتش محال واش تشبعنا، الامتحانات بزاف تيديروا لي الجوع، واخا ما تنحفظش فيهم ولكن واخا هكاك تيديروا لي الجوع. يلا نمشيو. يلا سايد. حقا عيط الاسعاف يجيو يهزو هادو من الطريق، تصدق دايز عليهم شي طوموبيل ولا شي حاجة، وغيخليهم تما. اصلا ما عنديش الصولد انا، راهم عارفينهم ديما في الامتحانات كيبقاو يسخفوا هكا. هما دابا تجي لهم الاسعاف. يلا.